السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen، تحية كبيرة لكم الكل كما راكم. معكم لطفي دوبل كانو في فيديو جديد، ربما آخر فيديو على الانتخابات التشريعية 2017 بعد النتائج. والنتائج كما للأسف كنا متوقعينها، تمنيت نكون غلط ويحدث هذاك التغيير، لكن للأسف كما كانت متوقعة، نفس الكتلة، نفس العقلية، نفس الكتلة الرئاسية، FLN، RND، 165 منصب. كما قالوا ولد عباس راح نزيدوا 100 سنة اخرى. RND التاج، هذه نفس العقلية يا جماعه، نفس البرلمان اللي فات، نفس البرلمان، نفس الكتله، فهمت؟ الفتات هذاك بدلوه شويه، بدلوا لهم شويه، اما الكتلة قعدت هي هي. يا للاسف حنزيدوا نتوخروا 5 سنين اخرين، حنزيدوا نتبهدلوا 5 سنين اخرين، حيبقى مساكن هك الناس مدلولين يعني في البرلمان وترفع يدها لاي قانون يقترحه النظام. للاسف الشديد يا جماعة ما كانش تغيير. هل ظنيتوا حقا أن السلطة هذه حابة تغير؟ هل ظنيتوا؟ لا يا أخي، هذه السلطة كيف تصرف صوارد باش أنت تبدلها، تصرف عليك وتشجعك باش تنحاها، باش تدير لها برلمان قوي ينحاها هي. لا، ما كانش منها يا أخي. كيفاه تغريت، كيفاه تغريت يا أخي؟ هذه السلطة إذا حبت تغيير راهي بدلت حكومتها وبدلت الوزير وبدلت كذا وبدلت وعدلت. للأسف يا أخي تغريتوا، بصح معليش، الناس كل تغلط، c'est pas grave. كانوا يكذبوا عليكم يا جماعة. كل الناس اللي راح يصوتت وراحت هذه يعني اللي شاركت في الحملة، سواء انتخبت على فلان ولا على مهما درت، فلا فلان أصبح الوكيل تاعك ولا RND أصبح يهدر باسمك. Ça y est، ما دام قبلت اللعبة واللعبة تقول لي يربح هو اللي يمثل الشعب، ça y est اعطيتهم الحجة واعطيتهم، ça y est قلت لهم هاك وكالة، اهدروا باسمي. كل ما ينتخبوا قانون انت تسمى اللي انتخبته، même حتى انت قلت لا، بس حيقولوا لك لا، انت اعطيتهم الوكالة انهم يهدروا باسمك. شاركت في الانتخابات يعني c'est bon، قبلت قواعد اللعبة، مهما يديروا فهم هدروا باسمك. أعطيتهم الشرعية القانونية باش يسرقوك، وأعطيتهم الشرعية القانونية باش يزيدوا يعفسوك، وأعطيتهم الشرعية القانونية باش يزيدوا يتعداوا على حقوقك. ما بقات لك حتى تريكلامي. يا اللي vota يا اللي ما فوتاش، اطمئن وكون الضمير تاعك هاني. يا ربي انا الناس هذوما متبري منهم من الاول، و jamais وكلت واحد يهدر باسمي، انا ما نستعرفش بيهم يا ربي من الاول، من الاول خاطيني الناس هذوما. ال 15 مليون جزائري اللي ما انتخبوش، الله يبارك عليكم، تبريتوا منهم امام الله. ها يا ربي يدي نضاف منهم، اني خاطي مهما داروا قانون خمر ولا ما ربا ولا اني خاطي يا ربي. هم الناس اللي فوتاو وقبلوا اللعبة السياسية تاعهم، قبلوا لعبة ومنظومة فازلة خبيثة، ولا يخرج عن الخبيث ولا يلد عن الخبيث إلا الخبيث. للأسف خاوتي كانوا يخوفوكم يقولوا لكم كون ما تنتخبوش راهي تولي سوريا وليبيا وتتقلب البلاد والأيادي الخارجية. ها ال 15 مليون اللي ما انتخبوش يا جماعة دركم قاعدين يديروا في مسيرة ولا دركم قاعدين يجري ولا يكسروا، واحد ما عم باله يا جماعة. الايادي الخارجية دخلت ملاتين بكريستيانو والثلاثيه العجيبة تاع كريستيانو، واحد ما لاتي بيكم. خوفوا فيكم يا جماعة، كانت حجة برك. هذا هو مشروع تاعهم من 2014، التخويف، البلاد راح تتقلب، ازربوا فوتي وغير ما كان والو يا جماعة. دوك كل واحد يرجع لداره والشعب لا يهمه، اللي ولده مريض ولده مريض، وتاع الجيش المتقاعدين مساكن هم يخموا كيف في حالتهم. كيما كليب تاع DZ تاع شمس، ومسكين اللي ولده ولا حراق حراق، والطفله والطفل الجامعي راهو يخمم مسكين ها العام هذا كيفاه، والتلميذ راهو يخمم، والمعلم راهو يخمم. واحد ما قاعد يخمم على الرئيس ولا على المنصب ولا على النظام ولا. ربي سهل عليكم، لا فوضى لا سوريا، وعلى تخوفوا في الشعب. انت راك اكبر شاهد باللي ما شوف من 2014 الى يومنا هذا هل صارت مسيره ولا فوضى من اجل اسقاط النظام؟ لا، كل المسيرات اللي صراو يطالبوا من رئيس الجمهورية أنه يتدخل ويحل مشاكلهم. الناس كل مستعرفة به، والناس كل ما تخممش على إسقاط النظام والفوضى، حتى الجيش، حتى الجيش، الناس كل جماعة. والله يا الشعب الجزائري ما هو حاب يخوفوا فيه بهذه الفوضى، اللي ما ينتخبش دوك تتقلب. والله والو يا ناس، ما تقلبت ما تخلطت ما كان والو. ها دوك كل واحد يرجع بلاصتو، فضت ما كان والو يا جماعة. كل حكم في 5 سنين أخرين للأسف. قلبه الإنسان يحزن، بصح واش الحديد، حسبنا الله ونعم الوكيل. حنا en tout cas الناس هذوما اللي انتخبوا ولا اللي طلعوا في الانتخابات، لا FLN ولا RND، كل والله ما نسبوكم وما ننتقدوكم وما نقولوا شيات لا يا لطيف وما نقولوا منافقين، لا، حنا نقولوا حاجة واحدة برك، ربي يسهل لكم وربي ان شاء الله يعطي يرزقكم برك الوعد هذاك والامانه، وربي يسهل لكم بعديك. C'est vrai راح نقطعكم شويه، نغنيو عليكم، نديروا des sketchs، يبهدلوكم في الفيسبوك، صح هذه كما نقولوا بكل روح رياضية ما فيها حتى حقد ولا انانيه. كما كان يقول ابي بكر الصديق، كي ندير عمل، كي نطلع فوق المنصب، كي نولي رئيس، كي نولي مسؤول، ان اصبت فاعينوني وان اخطات فقوموني. فان شاء الله ستستمر التقويم بالاغاني و les sketchs و les vidéos والمقالات والتصاور تاع امير ديزاد. الله يفتح عليكم ان شاء الله كل كيما راكم، وتحية الجزائر. السلام عليكم.